شكرا لكل الصحفيين على هذا الحضور. وبالأساس شكر لكل عائلات الشهداء وزارة الثورة على اهتماماتهم وحضورهم كلما دعت الحاجة لهذا الملف. وممكن الإيجابي في قضية شهداء وزارة الثورة هي الاستماتة نتاع عائلات الشهداء وزارة الثورة لمدة 6 سنوات من أجل فقط كشف الحقيقة، من أجل فقط رد الاعتبار لأبنائهم واللي جرحوا. أكيد أنا مداخلتي باش تبين بكشف أن هناك تعتيم إعلامي على قضايا شهداء الثورة، وبالدليل على أساس أن كل القضايا إلى حد الآن ما زالت منشورة في المحاكم العسكرية. كل تمت نعطي بتواريخ 19 ماي 2016 تم النظر في قضية شهداء تلا والقصري، وتم تقديم المتهم وسام الورتتاني موقوف من بقيه يعني المتهمين، باعتبار ان جل المتهمين تم اطلاق سراحهم يوم 12 ابريل 2014، وتم تقديم مطلب افراج، وتم اخراج اخر يعني متهم في قضيه شهداء تلا والقصري في يوم 19 ماي. كذلك هناك قضية شهداء تونس الكبرى يوم 2 جوان، حضور كل القيادات الأمنية في حالة سراح، وتم تأخير القضية لاستدعاء بقية المتهمين. هذه القضايا تدور بعدم حضور عائلة الشهداء جرحى الثورة، بعدم حضور كذلك المحامين للأسف الشديد، رغم النقاش الطويل الذي سلط والتحريف يعني مستندات الاستئناف عفوا مستندات التعقيب التي تقر على أن القائمين بالحق الشخصي تعقيبهم كان سليما شكلا وأصلا، ولكن هناك إرادة قوية في تغيير عائلة الشهداء جرحى الثورة، تغيير حقيقي كذلك القائمين بالحق الشخصي في المتمثل في محاميهم. وهذا القصد هنا هو ما نراه اليوم من إطلاق سراح ما تبقي من المتهمين في تعتيم إعلامي في عدم حضور المحامين للدفاع عن الضحايا. كذلك هناك كذلك قضية شهيد الدكتور حاتم بالطاهر ورياض بوعون، شهداء رجعت من محكمة التعقيب بالنقد والإحالة لمحكمة الاستئناف العسكرية بجلسة 14 جوان. أول جلسة كانت موجودة يوم 14 جوان 2016، وتم تأخيرها كذلك هذه القضية ل 16/11/2016 لاستدعاء بقية المتهمين. قضية شهداء وجرحى الحامة كذلك تم النظر فيها بمحكمة الاستئناف العسكرية يوم 16 جوان 2016، وتم تأخيرها لتنفيذ حكم استئنافي إلى حكم تحذيري. للأسف القضية هذه شهداء الحامة الآن عندها عام ونصف وهي في محكمة الاستئناف فقط، عام ونصف من أجل حكم تحذيري. سنسلط الضوء ما بين قضية شهداء الحامة وقضية كذلك سجن المهدية، ونبين مدى عدم حياد وعدم استقلالية القضاء العسكري في قضايا شهداء وجرحى الثورة وتكريسه للإفلات من العقاب. قضية كذلك شهيد توزر حسن العرقاوي تم النظر فيها بجلسة أولى بمحكمة الاستئناف يوم 30 جوان 2016، وتم تأخيرها. القضية هذه المعروف عليها أن تم الحكم فيها بعدم سماع الدعوة في المحكمة الابتدائية بصفاقس، رغم أن تم سحب جثة الشهيد وتم استئصال الرصاصة، ورغم ذلك الاختبار الطبي يقول أن الرصاصة صدئت ولا يمكن كشف الحقيقة. وهذه من بين المهازل التي نعيشها في القضاء العسكري. كل الحقائق إما بالأحكام التحذيرية يتم غلقها وعدم كشفها، أو بإطالة القضية إلى حين إجهاد عائلة الشهداء وجرحى الثورة. كذلك هناك قضية شهيد هشام المحيمدي لا زالت لحد الآن منشورة في محكمة التعقيب. قضية شهيد محمد أمين الكرامي الذي تم قنصه وسال الحديث عن إلى حد هي تم تعقيبها للمرة الثانية. تم الحكم بابتدائيا 5 سنوات بالقتل العمد، في الاستئناف تم الحكم ب2 مع تأجيل التنفيذ. تم تعقيبها بالنقد والإحالة ورجعت إلى محكمة الاستئناف بهيئة أخرى. للأسف تحكم محكمة الاستئناف بعام سجن مع تأجيل التنفيذ. للمرة الثانية يتم تعقيبها الآن أمام الدوائر التعقيبية للنظر في التعقيب الثاني بالنسبة لهذه القضية. في خصوص قضايا هناك ممكن الحديث كثير عن المحاكم العسكرية، حبيت نعرج كذلك إلى قضايا المنشورة في القضاء الإداري.
هي أكثر من 4000 ملف موجود في القضاء الإداري متعهد به لقضايا شهداء وكذلك العديد والعديد من الجرحى. للأسف من 2012 إلى غاية هذا التاريخ لم يصدر إلا 4 أحكام، وللأسف الشديد 4 أحكام كانت يعني لا تمت بصلة بقيمة ورمزية الثورة التونسية، يعني حتى في التعويضات للجرحى وخاصة لإصاباتهم خطيرة وخطيرة لم تصل حتى إلى حدود النصف ما تم التعويض به لدى المحاكم العسكرية. وهذا يدل على أن القضاء الإداري كذلك له دور في اعتبار هذه القضايا ليست قضايا بالقتل، ليست قضايا الجرح أو محاولة القتل، وإنما مجرد حوادث مرور. أكثر من 4 أو 5 سنوات ما زالت هذه القضايا إلى حد الآن. هناك العديد من الجرحى إلى حد الآن لم يتم عرضهم على الفحص الطبي بعد 5 سنوات من الإصابات. هناك العديد من الجرحى تم عرضهم على الفحص الطبي من قبل القضاء العسكري، ولكن بعد 5 سنوات يعاد عرضهم على الفحص الطبي من قبل 3 حكماء في المحكمة الإدارية، وهذا بالطبع يقلص كثيرا وكثيرا من قيمة الضرر الذي تم إصابته وتقليص القيمة الرمزية والمس من نفسية العديد والعديد من الجرحى. خاصة هذا حبيت نعرج لأن هناك العديد من الجرحى الموجودين اللي هم قضاياهم في المحاكم الإدارية ويمكن لا تسلط عليهم الضوء، لكن هم كذلك فعلا هناك انتهاك حقوق الإنسان حتى في القضايا المنشورة لدى القضاء الإداري. في خصوص أعتقد أن القضاء العسكري من خلال الأحكام التي أصدرها في جو القضايا أكد بأنه غير مستقل وغير محايد، خاصة حينما نتعمق في طريقة إصدار الأحكام، حتى لا يقال أن المحامين قائمين بالحق الشخصي أو محامين عائلات الشهداء يتجننون عليه. أولا تم إطلاق سراح جميع الموقوفين في كل القضايا بدون أي مبرر قانوني، خاصة في القضايا المتعلقة بالقتل العمد. ولعل نعرج هنا إلى قضية الشهيد مجدي المنصري التي تم إفرادها وإخراجه من القضية الكبرى قضية شهداء تونس الكبرى، وذلك عن قصد واعتبار أنها هي ليست من اختصاص القضاء العسكري. ثم بعد رجوعها للتحقيق ثم دائرة الاتهام ثم التعقيب تبين أنها من اختصاص القضاء العسكري. وما حضورنا يوم 19 مايو وتأخير القضية تم تقديم من قبل المحامين المتهمين مطلب الصراح تم رفضه، ولكن ما تفاجأنا به هو بعد 18 يوم يتم إطلاق سراح المتهم بطريقة غير قانونية حتى وكان مطلب الإخراج غير مبرر، لأن ليست هناك أي ترتيبات ما بين يوم رفض المطلب يوم 19 مايو وبعد 18 يوم. ليس هناك أي عمل قانوني جديد يسمح لهذا المتهم أن يطلق سراحه، لكن للأسف الشديد تم إطلاق سراحه. تم إطلاق سراح كذلك وسام المرتدين. هناك خطان حثيثة، النقابات الأمنية تتدخل بشكل سافر في هذه القضايا. كذلك المتهم في قضية الجيش الطيب العميمي هناك مساعي حثيثة لإطلاق سراحه. هذا يعتبر هناك تكريس للإفلات عقاب. هذا منعرج خطير فيما تبقى من قضايا شهداء وجرحى الثورة. كذلك نحب نلاحظ مثلا إطلاق سراح كذلك المتهم في قضية سجن المهدية الرومان في جلسة ثانية بدون حضور لا المتهمين ولا حضور المحامين القائمين بالحق الشخصي ولا حضور حتى المكلف العام، فقط الموقوف مع محامي. تمت المرافعة في صمت وتم إطلاق سراح المتهم. في مقابل كما تحدثنا هناك قضية جارية بالنسبة لشهداء الحامة عندها عام ونصف في المحاكم العسكرية إلى حد الآن لم يبت فيها لأن كل متهميها في حالة سراح. إذا السعي الأساسي للقضاء العسكري هو إطلاق سراح ما تبقى من الموقوفين في قضايا شهداء وجرحى الثورة، خاصة أن هناك قانون بتاع 12 جوان 2014 اللي ينص على إحالة جميع ملفات الشهداء وجرحى الثورة إلى الهيئات المتخصصة. ونعلم جميعا أنه تم تركيز 12 دائرة متخصصة في هذه القضايا، كما تم تعيين جميع القضاة وتم الإعلان عنهم بالرائد الرسمي. ورغم ذلك المحاكم العسكرية لا ما زالت تواصل النظر في هذه القضايا وهو تعدي سابق على القانون. وأعتبر أن مواصلتها لا لشيء هو لتنفيذ ما تبقي من الصفقة. لن نتراجع عن كلمة صفقة.
الصفقة ما زالت موجودة وتلقي بظلالها كما تحدثنا عنها يوم 12 أبريل 2014. الصفقة هو إغلاق ملفات الشهداء جرحى الثورة، هو إطلاق سراح جميع المتورطين في القتل ومحاولة غلق هذا الملف